سلام زوينات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبيان سور كديروا تعليمات السلامه وكتخرجوا من ديوركم الا للضروره. قولوا لي اش اخبار يديداتكم؟ واش كلشي ولا موسوس بحالي ولا غير انا ولينا نغسلوا يدينا بالليل وفي النهار 30 مره في النهار؟ هلكنا اليدين. بون خاصنا نعرفوا اننا ولينا كان اغريسيو لابو ديال اليدين اكثر من القياس، مع الرغم اننا كلنا تنظن ان كنديروا هاد لافوت هادي كنعطيو لا كونسونطراسيون بزاف لابو ديال الوجه وكنساو اليدين. ما كنشريوش لي كريم دي انتي ريد، ما كنشريوش لي كريم انتياج اليدين، ما كنديروش دي غوماج ريغوليرمون، ما كنديروش لي ماسك قليل فاش كنديروا لي كريم هيدراتون. ولكن مع هاد البروبليم هذا ديال الكورونا فيروس خاصنا نعرفوا ان هذاك لي جل ديزانفيكتون معرضين ليدينا لغسيل الماء بالليل وبالنهار اكثر من مره في النهار، لي جيل هيدروالكوليك فيهم الكحول بزاف. دونك انا كنقيس يدي نقدر نحك بها وجهي كاع. بريف اللي بغيت نقول هو اننا خصنا نعطيو الوقت ليدغاتاسيون بزاف لليدين سيرتو في هاد لا بيريود هادي، ونديرو دي سوان الا كان كيهمنا نديرو لي سوان ناتوريل في الدار. علاش لا نداومو عليهم مينيموم واحد دو فوا بار سيمين، سيرتو دابا جالسين ما عندنا ما يدار. نديرو دي ماسك اي سيرتو نديرو دي كريم انتي ريد ما فيها باس. الا كان دي كريم اونتري دو غام زعما الا كان بور لو فيزاج نديروه ليدينا صافي كو دو بيان. بون انا اليوم غادي ندير ان سوان pour les mains، غادي ندير ان gommage naturel وغندير ان ماسك aussi naturel وغادي نوريكم بتكنيك comment je prends soin de mes mains. الا كان كيهمكم هاد لا فيديو بقاو معايا. نبداو على بركه الله. المكونات ديالنا شي حاجه اللي عندنا في المنزل ديالنا كاملين، يعني ماشي صعيبه. زيت الزيتون معلقه، سكر سنيده حتى هي معلقه صغيره، الشاي الاخضر والحامض. قبل ما نبداو بغيت نوريكم واحد لاباس كنديرها للضفاري، اي تري افيكاس. ودابا لقيتها اون برومو كيعطيو هاد لو ديسولفون بيو غراتوي، كاين في لي فارماسي. دونك غادي نبدا، غادي ناخذ لو ديسولفون. هو ساهل لان ماشي بحال لي ديسولفون الاخرين العاديين اللي كتاخذ القطن، وهادي ساهل لانك اون ترامب لي دوا لداخل. فوالا ساهل وزوين، ما فيش داك لاسيتون اللي مجهد باش يأذي الظفار. فوالا انا ساليت. دونك غادي نبداو لو كوماج ديالنا. دونك غادي ناخذ الزيت، غنزيدو عليها داك السكر سنيده، وغادي نحلو هاد الشاي الاخضر نضيفوه حتى هو. غادي نعصرو الحامض،
غادي نخلطوا العناصر كامله حتى تمتزج مزيان. غادي نبدا ندير الكوماج، كنهزو شويه بشويه كنحطو في يدينا بحال هكا، وكنديرو ان كوماج بحركه دائريه، كنقوميو مزيان اليدين بارتو. كنعرفوا على ان زيت الزيتون فيها لا فيتامين او اللي كترطب البشره مزيان وما كتخليش دوك علامات تقدم السن ديال البشره يبانوا. الشاي الاخضر معروف انه كينقص من الاحمرار والالتهابات ديال الجلد، وكيعاون على تجديد الخلايا، كيساهم بزاف في الدوره الدمويه، وكيسد لينا كاع دوك المسام اللي كيكونوا محلولين في لابو ديالنا. دونك مهم اننا نزيدوه في الوصفات ديال الجمال، سواء الوجه ولا اليدين ولا الرجلين. السكر معروف على انه مقشر طبيعي للبشره وكيعاون على نضارتها، والحامض بلا ما نهضروا عليه مبيض ممتاز للبشره. وحنا كنديروا الكوماج ديالنا ما نساوش هاد لي غاسين ديال الظفار حتى هما نديروا لهم اماساج ونقوموا بحال هكذا، لان كيساعد على ديك الدوره الدمويه، كيقوي الدفران وما تيخليهمش يتهرسوا. ما نساوش حتى يدينا من الداخل، يعني الكف وبين الصبعان حتى هما فين كتكون هذيك الجلد الميت. فوالا انا ساليت الكوماج ديالي، غنغسل يدي وندوزو للماسك ان شاء الله. خليكم معايا. دونك نبداو الماسك ديالنا. غادي نحتاجو العسل الحر طبيعي اللي عندكم بيان سور، معلقه. وانا عندي هاد لا كريم فيها ديجا الجليسيرول وفيها لا فازلين والبارافين، يعني 3 ديال المواد. الا ما عندكمش استعملوا لا فازلين، انا ملي ما كتكونش عندي هذه كندير لا فازلين الي بيان اوسي. دونك انا غادي نستعمل هذه، غناخذ تقريبا معلقه. صافي وغادي نخلطو. غادي نبداو نحطوه على لابو ديالنا، ما نساوش الطفيرات. الجليسيرول معروف انه يليدغات ويبروتيج لابو من لي زاغريسيون، من لي زيريتاسيون، لان يدينا معرضين بزاف الجافيل، المواد الماء بزاف تي اغريسي وكيريتي لابو. و لا فازلين كتحمي البشره ومغذي قوي وكيهدئ مزيان لابو. لا بارافين حتى هو معروف كيرطب وكيلين الجلد، انه تقدر يدخل المسام ديال لابو. دونك ليدغاتاسيون كتكون اون بروفوندور. انا ساليت ندير الماسك ديالي، دونك غادي ندير يدي في هاد لي كون
لي غون بحال غادي يعطي داك لو في ديال السونا باش يخلي داك لا كريم ولي بيان في ديال العسل يدخلوا مزيان في لابو. نتوما الوقت اللي عندكم الوقت تجلسوا 10 دقائق، ربع ساعه، 20 مينوت، شحال ما بقى شحال ما مزيان. ما عندكمش الوقت 10 دقائق راه كافيه. انا غنحاول نبقى 10 دقائق باش نوريكم ونطلقوا من بعد. غسلت يدي من الماسك، كنحسوا بواحد الرطوبه فوريه غزاله غزاله غزاله. دونك غادي نبرد ضفيراتي. مهم انكم تبردوهم كل يومين 3 ايام. دابا مع هذا المشكل ديال كورونا فيروس ما بقيناش كنطولوا الضفار، ماشي مزيان. دونك غادي غير نبردهم، خليتهم قصار بزاف، غادي نبردهم من الجناب كما كتشوفوا. حاولوا حتى نتوما ديروا هكا، لانه كيف فراجيليزي لي زونغل ملي كيبقاو هكاك ما مبرودينش كيبقاو يتهرسوا. دونك انا غادي نبردهم. فوالا انا ساليت نبرد ضفيراتي. دابا غنديروا لا كريم. الا عندكم هذوك لي بو مورت اوتور دي زونغل بحال هكا، غير لا فازلين داوموا عليها تبقاو ديروا بها مساج اون سيركل هكا على الضفيرات، ما كتبقاش، ما تحتاجوا انكم ديروا لي مانيكير بروفيسيونيل ديما. دونك انا كندير هاد لا كريم هادي، لقيتها في ليدل زوينه بزاف لانها انتياج وخاصه باليدين. كنديرها بالنهار، ولكن بالليل كندير هادي حتى هي كناخذها من ليدل. فيها لانتياج مي اون ميم طون فيها لاسيد اليورينيك اللي كيعاون لابو باش تكون روبوندي وبروبولبي. فوالا انا كنديرها بالليل، ولكن دابا من درت الماسك والغوماج ما فيها باس، باش نوريكم حتى نتوما، لان حنا عارفين ان هادشي كله لي برودوي لي ماسك لي كريم اونتي ريد وداكشي كنديرو غير لوجهنا وكنساو يدينا، مع انه يدينا هما اللي كياكلوا العصا بزاف ومعرضين كاع لي برودوي شيميك، لو ميناج، جافيل، ودابا مع الغسيل ولي زيريتاسيون. فوالا دونك غادي نحاولوا نديرو ان تي مساج. هذه سي كريم دو فيزاج، ولكن انا هذه لاستيوس ديالي كنستعملها ليدي لان فيها لاسيد اليورونيك وفيها لي بيانفي ديال تو سكي انتياج اي انتي ريد، ما تيخليش دوك لي ريد لي ريدول ديال اليدين يبانوا. فوالا انا ساليت ندير لا كريم ديالي، كنحس بواحد الرطوبيه ونعومه زوينه في اليدين. دونك دابا غادي ندير لا باز اللي هضرت لكم عليها قبيله، هي اللي كندير دابا حاليا. اللي زوين فيها هو ان فيها 80% ديال لي زانغريديون بيو و يريبار لي زونغل. وكما قلت لكم قبيله فيها اون اوفر سبيسيال بور لو مومون، راه كاين غير في لي فارماسي هاد لا كام هادي كيعطيو هاد لو برودوي باش كنمسحوا الضفيرات ديالنا gratuitement. Voilà. Donc le mode d'emploi ديالو كيخصنا نديروه en 2 couches tous les 2 jours. Normalement راه كيعطي des effets زوينين. فوالا غادي نخليه ينشف ونعاود ندير لا دوزيام كوش. فوالا انا غنعاود ندير لا دوزيام كوش من بعد ما نشفات الاولى. ودابا غادي نهضر لكم على هذه الاله العجيبه كتعجبني بزاف، صغيره ولكن اللي بيان في ديالها زوينين بزاف. كتحيد الشعيرات. انا خديتها في اكسيون ما غالياش بزاف، شي 4 اورو واقيلا 50. كتخدم اون بيل. فوالا وكتحيد دوك الزغيبات. دونك غادي نحيدهم انا كاملين في هاد لابارتي لانهم من البعيد تيبانوا بحال دي بوين نوار، دي تاش نوار بلوتو.
وما كتكونش لابو ديال اليدين زوينه بزاف. دونك ملي كندير لي سوان ديالي تنحيدها. هي بوغ لو فيزاج مي ماشي مشكل الا درتوها ليديكم. فوالا زوين فيها انها ما كتضرش، ما كتحسوا لا بالنتاف ولا نو، ماشي بحال النتاف بغيت نقول. وما نساوش هاد لابارتي هادي تيكونوا فيها الزغيبات بزاف. انا ساليت، كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا كاملين وتجربوا هاد لا روتين. النتيجه رائعه، غيعجبكم يديكم انا متاكده. جربوها وردوا عليا الخبر. على بروشين.